جدي وجدتي اتجوزوا في بلد اسمها مير. في مثل بيقول الفجر فجر ولو زرع في مير. مرحبا. موضة باسبور مختلف باسبور أجنبي، أقول لهم أنا معايا باسبور صعيدي بس. جزء في الكويت. عندي 2 في الكويت وواحد دكتور صيدلة في مصر. أي بلد غير بلدي، بس حلمي يعني إن أنا أروح باريس. التراب اللي على الأرض ده الواحد يشيل وقت الدنيا. He was born here, went to Assyut College, then went to England. قرر إن هو يبيع فدادين في مير. ورثت بابا. يوم ما سلمتها بكيت بالدموع. ضحك جوا. أنت ما تندخش البال. كل الأب عنده مشكلة ينتحى. دبات الكلمة زنزان نفض. معنى مزبزة الناجي مش جاي بلدنا بالصورة ليه يعني؟